حاليا انا واقف بين سويسرا وليشتنشتاين، واليوم المهم بدنا نقطع ليشتنشتاين مشي بدون لا خارطة ولا تلفون ولا مصاري عليهم. تعبت. خلوني اوريكم وين نمت الليلة. شوفوا بلده طلع اسمع نار شرار. شو بقول لك يعني كوخ. هنا نمت، هذا اللي بنام عليها، هي شنطتي، هي اكلي، هي العدة، اشي بقول لك مرتب نار. معكرونة بسم الله، مع السلامة أيها الكوخ. Google Maps بيقول لي إنها من أقصى جنوبها لأقصى شمالها 7 ساعات مشي، يعني معي مع تصويري 9 ساعات. إذا ولا عمرك سمعت بليشتنشتاين فهي دولة صغيرة بين النمسا وسويسرا، يعني جمالها جمال النمسا وسويسرا، إشي بجنن ما شاء الله. ما فيش فيها إلا 38 ألف إنسان، فيش عندها جيش، فيش عندها مطار، فيش عندها ديون، بناتها حلوات، شو بقول لك عز الطلب. شايفين هذه اللافتة فادوتس، هذه عاصمة ليشتنشتاين. للعاصمة بعرف أوصل، أما بعدها لا أدري، لازم نسأل الناس مشان نكمل طريقنا. ما جبتش مية معي أنا لأني عارف بليشتنشتاين وين ما تروح أبو الشباب تتنعنش في مية. شو نار. هاي خلصنا المدينة الأولى وقدامي كبالي طريق فاضي فيش ولا إشي. لازم اعترف لكم انا صراحة بتدربش، عمري 27 سنة، حالتي حالة مش قادر. اذا واحد بيسألني ليش بسوي هيك، الجواب انا هدفي الف كل دول العالم 195 دولة، وهذه دولة يعني صح انها صغيرة كد الخزق 35 كيلومتر، بس دولة. وشو احسن طريقة تستكشفها ما دامها بهالصغر هذا؟ تمشيها ابو الشباب، يلا عليهم. هو السرعة هنا 60، إذا بمشيش 60 بوقف السير، لازم 60. 60 ولا سريعين يا زلمة، بلحقهمش. تعبت والله، كان 60 كان. شو شايف حالي؟ بالمدينة الأولى ما عملناش أصحاب، مش منيح. اللي بده يتعرف على دولة لازم يتعرف على أهلها، فخلص من هين تنا نوصل لازم نعملنا هيك صاحبين 3 4 5 أو صاحبات بزبط برضه، يعني مش لازم أصحاب يعني. وصلنا العاصمة. Habt ihr kurz Zeit? Habt ihr English? Yeah. Yes, super. You are not from here? No. No, okay, me too. I am walking across Liechtenstein. I want to see it by walking, and I wanted to talk with the people. But you are not from here. What are you No. doing here? Just visiting us. Just visiting. Yeah. Okay. Why Liechtenstein? We don't know. Because here is Switzerland and there is Austria. We are staying in Zurich and we wanted to Ah, see okay. another country just to click on the list that we visited another country. Okay. Yeah, me too. That's why I am doing this. Okay, super cool. Have a nice day. You too. Thank you. Bye bye. هم بسويسرا بس جايين على ليشتنشتاين عشان يحسبوها، تعرف انهم دخلوا يعني الدولة هذه، جايين يتفرجوا عليها، ولا هم قاعدين بسويسرا. هي بينها وبين سويسرا الحدود يعني. سوريخ العاصمة اعتقد ساعة من هنا. طيب في عنا هذا لا يعقل يعني امرك عنه، لا يعقل امرك عنه وما تسلقش. وايش في عندنا هنيه؟ طيب لهذه المهمة بتنفعش الكاميرا، بدنا ال GoPro عليهم. بيفتح ممتاز. هاي الطبق الثاني ما شاء الله، لذيذ الواحد يبقى فوق العالم. شوف شوف الجبل يا عمي، شوف الثلج ما شاء الله. يمي انا ليش بسوي هيك؟ انه الهدف في عمارات بدها تسلقهن بالعالم، اطول عمارة بافريقيا وبرج خليفة وكلياتهن، لازم اتدرب على هذول الصغار يعني. الله الكعدة هذه كعدة بسميها انا، مش عارف ليش سندت هنا. يلا بدي انزل لانه مشوار طويل بالمشي، ممنوع اضيع وقت كثير. اما المنظر حلو ممتاز. شوف انا جيت من هنا مش فاهم يا رب. تمت العملية بنجاح. وصلنا. هاي الأغراض، هاي الكاميرا والشنطة. أنا عارف هذا الأصنام، نفسي زي ما عمل اللمبي، تعرفوا لقطة اللمبي؟ احذر يا لمبي، احذر. نفسي ألطن شف، كل واحد اخلع شف. شو هذا؟ ليش بكل محل حاطينهم؟ مش فاهم أنا. يعني لو إنها صورتي بفهم. حاطين صورة حصان؟ إي. Hallo, sind Sie von hier? No? I don't even speak German, so no. Oh, English? Yeah. Okay, cool. What are you doing here? So you're German then? Living there, but I'm from Palestine. Palestine. Okay. Yeah. Enjoy Yeah, your trip. you too. And Have a nice fun. day. Ciao. Bye bye, ciao. طقعنا صحبة والله. كم واحد صرت محكي معاه؟ اثنين، ثلاث، أربعة، والله ماني داري. Da wohnt der Prinz Hans Adam. Wirklich? Ja, ja, da oben. Oh, okay, cool. Wo, da, da oben? Der ist schon sehr alt, der ist so ungefähr 88. Sein Sohn macht die Arbeit. Von Münster bis Rom. Wow. Wie lange hat's gedauert? Insgesamt 3 Wochen. 3 Wochen. Ja. ابو شغله. شفت ميه، شفت ميه، شو عليهم يا باي، شو عطشان. بعرفش اذا هذه مليحه ولا لا. أوه. اعتقد مش مليحه للشرب، طعمها بكزز وبللت حالي. أوه. نعنشت عليهم. البلد اللي بعد العاصمة بعيدة عنها بجوز ساعة مشي. لما تبكي هيك لازم ارجع لها. شوفوا كان لافتة واحدة وهنا كأنها السيارة خاشة. اضحك يعني، مش فاهم انا يعني. نعم اضحك اضحك ولك شباب. مهم طلعنا من العاصمة، يعني ضايل لي طرفها شوية. يعني اعتقد ثلث الطريق خلصنا. اسمعوا، المشي رياضة مستهان فيها كثير والله، لازم الواحد يطلع يمشي. شو احنا اليوم بنسوي؟ بصحى على الشغل، بروح باكل بنام، ثاني يوم نفس الشيء، نفس البهايم. تعرفوا الفيديو زي الحمير. منيح المشي، بس والله تكسرت، خصوصا مع الشنطة هذه تكسرت. انا ببلد اسمها شان، بدي ارمح شوية. شو رايكم؟ بعرف اني راح اتندم، اخرى شوية راح اتندم، اما شوية رياضة. الي زمان يا عمي، بكيت زمان رياضة، بكيت كل يوم ارمح واطلع. أوه! حبيبي ليه بزمر لي؟ اهلا، ما لهم صار يزمروا. ابو شغله حرية، ولكم حرية، حرية بسميها هذه. استنى، هذه بسميها حرية محظورة. الناس حضرتها تنام بالشارع، تطلع ما تهتمش. الناس حضرتها هذه الحرية. بكو زمان الناس عايشين متريحين، اليوم لازم 10 ساعات شغل وانا عارف شو. اسمعوا، معليش 5 دقايق برمح، متت متت على الاخر. يعني بيجوز برمح 10 دقايق، والله لما بكفي 10 كثير. اللي زمان مش رامح. يما يما تعبت والله تعبت، وجهي احمر، حدشت. بكمل اخرى شوي. ييه اسمع اسمع دكات كلبي. صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل. دخلنا بلد جديدة مش عارف اسمها هذه. اعتقد اني ضايل لي اوصل يعني نص ساعة، ساعة، مش عارف، يعني تقريبا وصلت لحدود. لازم هسه بس اطلع من البلد اشوف لافتة النمسا، يعني بعدها بشوية. هسه بنشوف في بلد اسمها فيلدريش، هذيك بالنمسا. والله اعلم لازمني شوية تعباي بنزين. شو رايكم تاخذ هذه هيك؟ والله بدون هذه المية كان متت بهالرحلة. شكرا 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 حبيبتي، لقيت معي صاحب رايح على نفس المنطقة اللي أنا رايح عليها. والله ما توقعتش بسأل فيه من قدين من هنا للنمسا بكل 30 دقيقة، بقول له وين أنت رايح؟ بقول لي على النمسا. قلت له عليهم مع بعض. So have fun, nice to meet you, bye bye. قطع على سكة القطار، ييه مش عارف ارفع اجري. يا boy في الشحال. يلا قربنا، ضايل نص ساعة زمن والشمس ضايلها ساعة زمن. أوه. لازم اوصل، مش مستسلم ولا يمكن. الشيطان لعب براسي 100 مرة. اركب الباص، اركب الباص، كل ما يمرك عني اركب الباص، بس لا مستحيل، بدي اوصل. 250 متر بنوصل نقطة التفتيش. يا رب ما يوقفوني، ايش مش ناقصني بهادل هسه. يا رب بدي وين اللافتة؟ اوف قضية. هذه أول بلد بالنمسا. دبوسها دبوسها. ها. صلت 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 أبو الشباب. أنا راح أمد حالي أنام، بدي أنام. طيب وصلنا. آخ أنجزنا المهمة بنجاح الحمد لله. 35 كيلو متر توقعتش أسويها. اسمعوا جعان جعان. بدق هذا. مش زاكي. ليش هيك؟ يا زلمة. يا بلعت وحدي. طيب نراكم في الفيديو القادم ان شاء الله. يبقى الفيديو هذا عجبكم. هذه ليشتنشتاين، عمرك سمعت فيها؟ اذا ما سمعتش فيها هو انت شفتها بالفيديو، بتجنن حلوه. يعني اذا انت بسويسرا او بالنمسا ميل عليها يوم بيوم بتخلصها، ممتازه. يلا نراكم الاسبوع القادم، مع السلامه. هو. طيب لوحدي.